رحيم طشر، عندي علاقة باعلاميه عمر مواليد 97. ايش؟ نعم او لا؟ لا. شنو؟ انت نسيت ما ادري شنو. لا وروح عمي. شنو روح عمي؟ هسه قولي. ها؟ بعد هي معنبه. خوش شير ابو. شنو المواليد هاي اعطيتها؟ اعطيتك حتى مواليد. لا ميتي. اعطيك اسمها حتى اسمها بس ما اقدر اسمها. اي لا ما تقدر انت. اكتب لك الاسم؟ هذا انت دست ما ادري شنو. ما دست وروح عمي. بعد. بس انا قم ايش عجب ما قمز انا يا وليد. ايش عجب؟ شفت القمزه؟ ما لمن. قبل اريد يكون الباب علي لمن.